كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ومركم هانيه. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي تعطلت عليكم، ولكن كما كتعرفوا ضروري يكون شي موضوع اللي هو حديث الساعه. في الحقيقه هذا الموضوع اللي غنهضر عليه اليوم شفناه في بزاف ديال البرامج المباشره وحزننا عليه وبكينا عليه وخاصنا نهضروا عليه. شوفوا معايا هذا الفيديو. ايوا كما قال لك الله يعطينا وجهك. تحياتي لك. الله يعاونك. الله يعاونك. سي مصطفى عظم الله اجرك. الله يحفظك اخويا سي محمد. انت واش خطبتيها ولا غير مصاحبين؟ خطبتيها ولا غير مصاحبين؟ لا خاطبها. ويلي مشيتي كاع لدارهم؟ مشيت لدارهم كاع ودايرين الخطوبه كاع. هو البنت جات كورونا نديرو لها شتي نديرو لها اكثر من شويه. والديك كيعرفوا والديها؟ اه لا حول ولا قوة الا بالله. ما بقاش الثقه كاع. مشكلة صافي. لا والله يعوضك اخويا العزيز، تحياتي لك. امين. قالت لك كمال وابراهيم ياك؟ هو ارجع اللايف وراه غتلقى كلشي. واخا شكرا اخويا سي محمد. تحياتي لك. مرحبا. تحيه الله يسعدك. ناري عرفت شنو هي تكون خاطب خطوبة رسمية. للاسف كما شفتوا هذا الفيديو هذا كيبين باننا اكبر خدعه كنطيحوا فيها هي واحد الكلمه كنسميوها بالخطوبه الرسميه. اليوم هذا الفيديو هذا موجه للبنات وموجه للدراري، ماشي البنات بوحدهم. موالفه دائما كنوجه لها فيديوهات ديالي للنساء، ولكن في هذا الفيديو بالضبط غادي نهضر حتى مع الدراري. بغيت نهضر على قضيه ديال الخطوبه الرسميه اللي بزاف ديال الناس كيتخدعوا فيها وتيمشيو فيها غالطين. اول حاجه بغيت نقولها لكم، الخطوبه الرسميه اللي ما كتعنيش انها زواج، وهذا خطا كبير. باش نعرفوا بعدا كنديروا تعريف على الخطوبه الرسميه. الخطوبه الرسميه هي واحد الحاجه كنديروها، يعني كتبين بان داك السيد راه باغي المعقول، وبانه كيجيب العائله باش كيطلبوا ديك السيده باش كيشوفوا واش عائلتها موافقين او ما موافقينش. ومن تما كتكون واحد البت تجريبي. كنقول ديما كيكون بت تجريبي للحياه كيفاش غادي تكون ملي غيكون الزواج. يعني الخطوبه الرسميه ما كتعنيش ان هذاك السيد راه ولا راجلي او ديك السيده ولات مرتي، بالعكس كتعني انك انت درتي خطوه او لا انت كذلك وافقتي على ديك الخطوه لانكم بغيتوا المعقول وانكم بغيتوش تفلوا على بعضياتكم الى اخره. ولكن ماشي دائما كيكون السيد اللي خطب او السيده اللي قبلت الخطوبه راه جديين في داكشي اللي كيديروا. غنعطيكم الاسباب من كلا الجهتين. بزاف ديال المرات شي راجل كيجي كيخطب شي بنت ومن بعد كيتقلب وما كيبقاش كما كان، وكتبدا كتبان عليه شي اعراض ما كانش عليه من قبل. علاش؟ لان اصلا ديك الخطوبه يا اما دارها باش يبين لشي حد انه راه هو جدي وانه راه كيبغي المعقول وانه راه ما كيتفلاش على ديك السيده، لان ربما الاعين والانظار متوجهه ليه وما بغاش يطلع قدام المجتمع او واحد الانسان خايب. يا اما هذاك السيد قدم بزاف ديال الطلبات ديال الخطبه وحتى وحده ما قبلت عليه، واخيرا لقى شي وحده قبلت عليه باش يبين لدوك الناس انه راه مقبول وانه يقدروا انه يتخطب وانه يدير الخطبه. ماشي دليل كبير على الحب الا جاب الله جاب جوج ولا ثلاثه ولا اربعه من العائله ديالته انه هذا هو الخطبه اللي كنقولوا هذه هي التقبل ديال الاسره كامله لديك الخطبه والى اخره. بعض المرات الوالدين تيجيو مع ولادهم غير باش يديروا لهم الخاطر، لانهم ربما كيصرفوا عليهم وما بغاوهمش يقطعوا عليهم الفلوس، ربما ما كيبغوهمش يتقلقوا، ربما كيخافوا على الحاله النفسيه ديالهم لا جاب الله توقع عليهم شي حاجه وكيديروا لهم خاطرهم. ربما كيكونوا متفقين اصلا هما على ديك الخطه من قبل، غادي تمشيو معنا وغادي نخطبوا، ومهم من بعد راه حنا غادي نديروا اي سبه هكا ولا هكا ونفسخوا الخطوبه. المهم انني ما نبانش انا ما مزيانش قدام المجتمع وقدام الناس. خاصكم تعرفوا هذه المساله وديروها في راسكم. بهذا الشيء كنقولوا للبنات بحيث ملي يخطبها شي واحد كتعتبروا راجلها، وهذا غير صحيح، غير صحيح بالمره. لان الراجل حاجه وداك اللي جاب والديه حاجه. شحال باش كتقام الخطبه اصلا؟ باش نكونوا واضحين كتقام رخص من شي واحد الا بغى يدي مثلا. المهم راكم عارفين، المهم اصلا كتقام رخص باش نكونوا عارفين هذه المساله هذه. اذا ما خسر فيها حتى شي حاجه. ومني كتفسخ الخطوبه اصلا راه كيرجع السيد كيبغي الخاتم ديالو تيبغي المسائل ديالو. الا كانت بنت الناس راه غترد ليه، ما كانتش بنت الناس راه حوايج اخرين هادوك. المهم هو في كلا الحالتين ماشي كيخسرش بزاف ديال الحوايج لان ما كتقامش عليه بزاف ديال التكاليف نهائيا.
وبزاف ديال المرات تتخطب البنت وكتبداو كيتمارسوا عليها بعض الممارسات باش هي براسها تلوح ديك الخاتم، ما تلاش مازال كاع تكمل هي ديك الخطبه. علاش؟ فين خارجه، فين داخله، فين كنتي معاه، من هضرتي، فين دايره، فين فاعله، فين تاركه، مع العلم انه هو خداها هكاك دايره وهكاك خداها، وكانت كتهضر مع الناس وكانت كتخرج وكانت كتلبس داك اللبس وجاب والديه على داك الاساس، ولكن رغم ذلك ولا كيبان ليه في الامر امور. علاش؟ لانه مباشره ما كيخطب السيد تيطلع له الشان كما تنقولوا، وتطلع لها حتى هي الشان، حتى هي النيت. حنا راه كنقولوا كيجوز حنا دابا نجيو ثاني للبنات كيطلع ليه الشان. بمعنى ياش؟ بمعنى اللي ما كانش مسوق ليه كاع، اللي ما كانش كاع ديها فيه، اللي ما كانش كيعبروا اساسا من لا من التصيله ديالو ولا من دوك اللي كانوا كيدوروا عليه، اللي كانوا كيبداو ديك الساعه كيركزوا فيه، كيعرفوا بانه فعلا راه السيد باغي المعقول والسيد راه جدي وماشي باغي يتفلى وكيفكر في الزواج جديا. وحنا في المجتمع المغربي خاصنا غير نعرفوا شي واحد باغي يتزوج او كيفكر يتزوج صافي راه دار شي حاجه كبيره. بغيت نقول لاي بنت الا تخطبتي يا بنتي شدي الارض. بمعنى ياش؟ بمعنى ما كاينلاش تمشي بعيد في الافكار ديالك وتبلوكي صحاباتك وتسدي ما عرفت شنو وما عرفت شنو غادي ديري. راه باقي ما قطعتي الواد، مازال ما نشفوا رجليك، يعني باقا مازال غير في البدايات كما تنقولوا. الخطوبه تدار بعض المرات ما كتكمل حتى شهرين 3 شهور وتتفسخ. ماشي شي حاجه اللي غادي نبقاو نتنفخوا عليها بزاف. عموما الزواج كله ماشي شي حاجه اللي بنادم خاصو يفتخر انه وقعت ليه. علاش؟ لان الزواج شي حاجه ديال الله سبحانه وتعالى، ارزاق. ثاني حاجه العروسه فوق الكرسي ما كنعرفوهاش فين غادي ترصي. نقدر ديك السيده ينجح ليها داك الزواج ويقدر ما ينجحش ليها، فبالتالي الانسان يكون متواضع. جهه اخرى البنات حتى هما الله يهديهم، والنساء كيف كتخطب السيده كيبداو التساؤلات ياك؟ امتى غادي تزوجوا؟ امتى العرس؟ امتى غادي ديروا؟ امتى غادي ديروا؟ امتى غادي ديروا؟ اللي كيخليو ان ديك السيده كتولي هي مجبره تكمل في ديك العلاقه، واخا هي ديك العلاقه بانت ليها ما مسلكاش من بزاف ديال النواحي، ولكن باش المجتمع ما يقولش لا راه تخطبات وتفسخات، راها دارت واحد الخطوه وما نجحاتش ليها. راه شوفوا نقول لكم واحد الحاجه، ومن هذا المنبر اللي كتبان ليها مخطوبه من شي واحد وما عجبهاش، ولا بان لها تيتبدل، ولا بان لها قال لها شي حاجه اللي ضرتها في خاطرها ولا شي حاجه، وبان لها بان راه داك السيد ماشي ما باغيش يتزوج بها، داير الصواب او لا داير ما عرفت كاع الخطه اللي في دماغه شنو هي. فبالتالي من الاحسن انها دير واحد لاضات في دماغها، مثلا شهر، شهرين، 3 شهور، هي وشنو كيبان ليها. داك السيد دار واحد الخطوه لقدام مرحبا، ما داش تهز ديك الجلوقه اللي جاب ليها وتلوحها عليه. انا تنقول عليكم من هذا المنبر، حيت علاش هذيك ماشي واحد المينوط غادي يديروه لينا الناس ونبقاو حنا محبوسين معاهم. شفتوا لا فيديوهات اللي كتشوفوا دائما في المباشرات؟ اغلبيه ديال الخطوبات كانوا كيكونوا رسميين، وكتلقاهم مشى مع صاحبتها ولا مشى داير شي علاقه اخرى ولا راه كيبريباري شي حاجه اخرى، وفي الاخر كيقول لها هزي ديك الخاتم بخريه، انا ما عندي ما ندير به. داكشي كله اللي عندك هزيه بخريه، انا ما عندي ما ندير به. داكشي علاش البنات الله يرضي عليكم، هذا طلب مني ليكم، الله يرضي عليكم. الا كانت الخطوبه فيها داك الحب اللي كنا كنشوفوا قبل وداك العطف اللي كنا كنشوفوا قبل، نكملوا. الا بان لينا السيد بدا كيبان ليه شي حاجه حنا ما كتبانلناش، السلام عليكم، نحد شوف نقللو حتى نصيفطو السلام عليكم. يعني علاش؟ لانه الزواج ماشي نهايه العالم. كنتزوجوا باش نرتاحوا، كنتزوجوا باش نعيشوا زوين مزيانين، كنتزوجوا باش نعيشوا الحب. واش كتعرفوا؟ يعني ماشي كنتزوجوا باش نولدوا ونحطوا في الخن نطلقوا ونوحلوا، ماشي هكاك اللي خصنا نتزوجوا. كنتزوجوا زعما عن حب نورمالمون، ويا ربي يا ربي داكشي يصدق. تاني حاجه كتبدا الحروب بعض المرات كيكون هذاك السيد جدي نيت في ديك العلاقه انه يكمل فيها وباغي، ولكن ديك الساعه كل واحد كيلغي بلغاه. فهمتوا؟ لا من جهه الام لا من جهه السيده ولا من جهه الخطيب ولا من جهه الخطيبه. يعني كل واحد كيبدا يعطي الفتاوي ديالو. داك الدري اللي ما كان حتى واحد كاع اصلا مسوق ليه، ما كيعطيوه لا نصيحه في الحياه ديالو، ما كيعاونوه بحتى شي حاجه، ما كيوليو كلهم كيفتيو في ديك العلاقه. لا ما عجبتناش، لا راه ماشي من نفس سميتو ديالنا، لا هي شلحه حنا عرب، لا هي عربيه حنا شلوح، لا هي كبيره انت صغير، لا انت صغير هي كبيره. المهم كل شيء هاد الحوايج كيبداو كيبانوا. لا هي ما زويناش، لا هي ما طويلاش، لا هي ما قصيراش، لا هي ما غليظاش، وكانه غادي يزوجوا ليه ملكه جمال بريطانيا ولا ما نعرف كاعش من ملكه جمال اللي غادي يختاروا ليه في الاخر.
فبالتالي الله يرضي عليك ملي كتحسي ان الضغوطات بدات كتنزل عليك وان السيد بدا كيبان ليه شي ما باين شيء، وقفي هاد الفيلم هذا بلا ما تجي في يوم من الايام تبداي تبكي وهزه داك الخويتم ديالك اللي محال كاع فايت شحال كاع يكون داير بالسلامه، وانت كتقول لا راه خاطبني رسميا وراجع عند العائله ودابا انا واحد النهار شفت واحد المباشر واحد السيده كتبكي بحرقه بحرقه بحرقه، الخطيب ديالها مشى مع الصديقه ديالها وتيهضر مع السيد كيقول لها فسخي داكشي ماشي مشكل، جلسي مع عائلتك هضري معاهم قولوا لهم هاد السيد ما جاش مع الفكره ديالي، هاد السيد ما ناسبنيش. قالت لي ما نقدرش نقول لهم هكاك، دابا هما صافي راه يعني بحال قلتي غادي يلوموني ما غاديش يعجبهم الحال والشوهه والجيران والناس. الله يجازيكم بخير، شكون اللي حسن؟ واش شوهة المخطوبين ولا شوهة المزوجين؟ شكون اللي حسن شكون اللي اسوأ؟ واش مني تمشي انت كاع مثلا تزوجي به وباقي مصاحب مع واحد السيده، ولا انت عرفتي اصلا صاحب مع ديك السيده وبغيتي باقي مازال تكملي معاه وما باغاش تقولي لعائلتك انني غنفسخ هذه الخطوبه؟ يعني واش انت بعقلك ولا مريضه ولا ضربك الله؟ شحال من وحده كتقول لك انا كنبغيه وما نقدرش نتفرق عليه وكذا وكذا. ما كاينش بغيه، الناس ما كيبغيوناش، ما كاينش تقدير، الناس ما كيقدروناش، ما كاينش حب، الناس ما كيحبوناش. واش كتفهموا؟ فهموا هذه المساله ودخلوها لرؤوسكم. الله يجازيكم بخير. المهم هذه القضيه هذه بغيت البنات كاملين الله يجازيكم بخير البنات ما تبقاوش تعتبروا الخطوبه راها زواج، ما تبقاوش تعتبروها زواج. حاولوا لا لقيتوا تقصروا دوك اللقاءات بزاف ما يكونوش مزيان، حيت انسان الراجل ان فوا كيتزوج بالبنت هي مسكينه كتعتبر انها ولا كيخطبها كتعتبر انه ولا راجلها، ممكن تسمح بزاف ديال الحوايج، ممكن دير ترتكب اخطاء اللي غادي تندم عليها، حيت هو واخا خاطبك ديك النيه ديالو راه ماشي 100% سليمه. بعض المرات راه كيبغي يدير لك التيست، يبغي يشوفك نيت واش نيت شاده راسك، انت كتبغي تبيني ليه الامكانيات ديالك المهوله اللي غادي تكون بعد الزواج، هو يقدر يفهمها غلط. فهمتي؟ يعني جمعي راسك حبيبتي حتى يدير القانون ديالو ويدير الوراق ديالو ويدير المسائل ديالو باش انت تعرفي راسك مضمونه بعدا، حتى الا درتي شي اجراء او الا درتي شي حاجه بعدا كوميم راكي مزوجه وعندك الوراق ديالك وعندك القائد ديالك وعندك المسائل ديالك. علاش الناس كيديروا العلاقات الرسميه؟ العلاقات الرسميه باش نوليو الا خارجين مع داك السيد حنا اوفيسيال، راه حنا مزوجين، عندنا القاغيط ديالنا مزوجين ماشي مخطوبين. راه ملي غيشدوك البوليس شي قنطه منشوره فيها ما غاديش تقولي لي سمح لي راني خاطبني خطوبه رسميه. ديك خطوبه رسميه راه ما معترفش بها، ماشي جاب تصورتي حدا شي حد ما عرفوه هما شكون، ولا خصوصا ملي كيجيب عائلته وممنوع عليك انك تصوريهم وممنوع عليك انك تنشري دوك التصاور ديالهم الى اخره. بمعنى راه جاب بوحدو غانتي بوحدك اللي دايره الفيلم مع بوحدك، تفهمنا؟ ممنوع عليك انك دير التصاور ديالك معاه في ستوري، ممنوع عليك انك ديري شحال من حاجه، خاصك دائما تغطي ليه كمارته باش ما يبانش ياك، باش هو في الاخر يخرج هو السليم المعافى من ديك العلاقه بحال ما كانتش. بحال واحد كنت كنعقل عليه كيخرج مع شي وحده كيجلس معاها النهار كامل هو كيطوطح بها يطوطح بها من هنا لهنا، ملي كدير شي ستوري كتحضر فيه جوج كويسات ولا ثلاثه كيجي كيكتب لها كومونتي كيقول لها بصحتكم كاع ما كتعرضوا علينا. فهمتوا؟ هذا هما اللي كيتسمى القوالب والزعت العكري. هو هذا كتحطي انت راسك في مواقف بايخه وهو كيبقى بخير وعلى خير مزيان بحال ما عمرو دار حتى شي حاجه، ما عمرو كانت حتى شي حاجه. كذلك خاصك الا تخطبتي تشوفي تيستي المحيط اللي داير بك شنو دار. يعني الا لقيتي مثلا عائلته ما فرحانينش بك، ما مسوقين، ما حتى ستوري هو الاخراني ما داروش في الواتسابات ديالهم، عارفي براسك راه حبيبتي انت راه زايده. فهمتي؟ فما تزيديش بزاف تزيدي تلاحي اكثر، راه غادي تندمي، راه غادي تبدا لك الحروب من الجهه هاك ومن الجهه هاك، من عنده ومن عند طاسيلتو. يعني فبالتالي الله يرضي عليك جمعي راسك ورجعي للور. مني تبداي تخطبنا وبخير وعلى خير صافي سالينا، بقينا جالسين شهر شهرين 3 شهور 4 شهور 5 شهور، السيد ما تيجبد لا زواج، ما ناوي يدير وراق زواج، ما باغيش يتزوج، باغي يشدك مازال واحد شويه تيلقى شي وحده اللي توافق عليه باش يرضي طاسيلتو ويرضي راسو. جمعي راسكي زيدي في حالك. الراجل اللي كان فعلا باغي المعقول راه ملي كيدخل يخرج من الخطوبه تيفكر في الزواج ماشي كيفكر في واخا. يعني فبالتالي الا شتي القضيه طولت جمعي راسك وزيدي في حالك، جمعي ليه شريوطاتو كاع ديك الحاجه اللي كان جاب لك داك 3 الشريوطات اللي جابوا ل 4 جمعيهم ليه ديريهم ليه في خنيشه حطي معاهم ديك الخويتمه ولوحيهم ليه. ما تكونيش بحال ديك وحده والله ما نعطيه حوايج حتى ما ضيع ليا وقتي. اصلا الحمد لله اللي ضيع لك وقتك وما ضيع لك حياتك كامله، الحمد لله وشكرك. هذه من جهه البنات باش ما نكونش كنهضر غير على البنات بوحدهم، ولكن حيت انا امراه واكيد طبعا غنسبق بالمراه، ولكن بالنسبه للدراري راه نفس الشيء.
وهذا الفيديو اللي شفتو قبيله كيثبت ان بعض الدراري مساكين تيديروا فعلا النيه ديالهم وتيجيبوا نيت فعلا تصلتهم بالمعقول وتصلتهم نيت باغيين داك السيده بالمعقول ماشي جايين غير صواب. ولكن السيده كدير الورقه الرابحه، يعني كانت مع هذا وشويه كيعجبها هذا، المهم هذا وتا البنات ملي تيتخطبوا كيحلاو في عينين وحدين اخرين. حتى داك خينا اللي كانت معاه شحال هادي ما تسوقش ليها كاع، ما جاب لا دارهم ولا حتى شي حاجه، كيديها ويجيبها كيطوطح بها في الزناقي. ملي كيشوفها تخطبات كيعجبو ديك الساعات الحال انه يتكونيكطا معاها، يهضر معاها، يقول لها راه خليتيني، بدا يدمع على دوك جوج دمعات اللي ديال الكذوب ديال الزعت. البنات الدراري الله يرضي عليكم، الخطوبه رسميه اشنا هي؟ الخطوبه رسميه خطبت البنت مزيان، ولكن كيكونوا عندها واحد الحدود اللي ما خاصهاش تعداها. هذا من جهه، يعني كنراقب شويه شنو مع متى تهضر، مع متى تتكلم، شنو تدير. الثقه ما كايناش، هذه باش نكونوا واضحين، الثقه ما كايناش. هذا غير واحد جبرته، ما كاين واحد كيبكي كاع واحد السيد فيه ما بغاش يتقاد ليا. ولكن الصراحه حسيت في البكا ديالو انه تشمت. وصعيب ملي تكون انت جيتي ودرتي واحد المجهود وشفتي عائلتك وكنتي بصح ناوي المعقول تلقى السيده مشات كدير علاقات اخرى وناويه تعطيك الصابونه وتمشي في حالاتك، كتجي شي شويه قاصحه. ولكن من هذا المنبر كنقول لاي دري، حتى انت ملي تكون داير الخطوبه خويا ما تبقاش مطول. السيده راه خاصها تزوج، خاصها تولد، واخا اما انت وقت ما ربي سهل راك غادي تزوج، واخا تكون عندك حتى 80 عام غتجيب بنت 18 عام عادي جدا. من البنت والمراه راه الوقت ديالها كيدوز كيضيع، فهمتي؟ يعني ما كيبقاش في البلاصه ديالو، فبالتالي ما نلوموش بعد الخطرات ما نكونوش حنا السبب ديال ديك السيده انها تشوف البديل. تفهمنا؟ وكنطلب من اي راجل الا كان فعلا جدي من الاحسن يجمع زواج ويجمع خطوبه. من الاحسن يجمع قاغيط وخطوبه الا كان مقتنع بالسيده وباغي المعقول وباغي يمشي بعيد، باش حتى هي ما بقاوش يدوروا لها شي افكار خايبه في راسها ويبداو دوك اللي كيدخلوا يبغيو كيبغيو يخصوا العلاقات. شو خاص تعرف اي بنت الا مشات تخطبها شي واحد بالمعقول وناوي معاها المعقول، ماشي شي واحد، فهمتوا؟ ناوي معاها المعقول وخطبها جديا وكبر بها، فهمتوا؟ بمعنى ماشي دار غير الصواب وصافي، كبر بها ديال بصح وزعما دار كل ما في جهدو. راه الا مشات حتى دارت بحال هاد الافعال اللي شفنا دابا، راه الله سبحانه وتعالى غادي يحاسبها عليه. انا نقولها لكم، راه الغدر خايب، الغدر ما مزيانش. سيروا بالنيه مع بعضياتكم باش ربي يسهل عليكم. حتى الا كانت هي غداره ولا هو غدار، ربي غيجيب لكم ما احسن وغيعوض عليكم بما احسن. انا تنقولها لكم، كنطلب منكم رجاء كبير البنات والدراري، انكم اللي بغى يدير شي حاجه معقوله وبركه من هاد التفليه اللي نتوما غاديين فيها. واللي بغى يتخطب ولا بغى يتزوج يتصنت لقلبه وماشي يتصنت لعباد الله. راه حتى شي واحد ما غادي يفيدو بشي حاجه، حتى واحد ما غادي يعطيه شي حاجه، واخا. وما تحطوا بعض المرات عرفوا واش تخرجوا مع فمكم ملي كتكونوا في فتره الخطوبه. خاص دائما الكلام ديالكم يكون زوين، يكون بحال اللي قلتو كتستعدوا باش كتشارجيو العواطف ديالكم للعراس للزواج. كتشارجيو العواطف للزواج، ماشي كدي شارجيو داكشي اللي كنتو شارجيتو شحال هادي كتخسروه بالهضره اللي ما عندها حتى شي قيمه. كتدخلوا في شي تفاصيل اللي ما خصهاش كاع تدخل فيها في هذاك الوقت هذاك. كتهضروا في شي حوايج اللي نورمالمون كاينين حوايج اهم انهم تهضروا فيهم. وبقاو عرفوا واش تخرجوا مع فمكم. بعض المرات كلمه تتقولها بنت للخطيب ديالها او العكس صحيح، راه كتدمر ديك العلاقه كامله. عرفوها راه مدمره ولكن غير محبوسه، خاصها واحد الدفيعه وغادي تدفع. علاش؟ لان ملي تنقول شي كلمه نعرف اش تنخرج مع فمي، ملي تنهضر نعرف شنو تنقول، لان راه الهضره ماشي غير هكاك حنا كنقولوها كنهضروا صافي. لا، ما كاينش كنهضروا صافي، كنهضروا من قلبنا وتنعرفوا اش تنقولوا مع فمنا. مثلا واحد السيده كانت كتقول لي، قالت لك اخت خطبات، المهم بقات واحد المده سولت داك الخطيب، قالت له الله يعطيك الستر، دابا حنا راه بزاف د الناس تيسولوني وهادي بغيت نعرف بالضبط لا دات فاش غادي نديروا لاكس ولا امتى غادي نديروا العرس ولا. يعني رد واحد الرد اش نقول لكم، رد غريب. شنو هو غريب؟ اول حاجه بعدا قالها تيكتب الله، يعني مني كان يد اللي كيعرفها ما كانش كيعرف الله. هو مني كان كيديها ويجيبها في الزناقي ما كانش كيعرف الله بحرا ولا كيعرفو. هذا من جهه. ومن جهه اخرى قال لها ايوا نشوفوا الظروف ولا تيسر مرحبا، وزاد كملها بمرحبا. مازال تقولي واش هي هزه كرش وباغا تلصقها فيه. تخيلوا نتوما هذا هادشي كنقول لكم. هاد الهضره هادي
باش اي واحد خطب شي وحده يعرف اش تيخرج مع فمو. الا ما تيعرفش يهضر يسد فمو، الا ما تيعرفش يهضر يمشي يهضر مع الناس يفهموه كيفاش تيهضر. كذلك البنات، شحال من وحده كتقول لي ايوا دابا نشوف والله يسخر، كيقول لها ايوا راه بغينا نجيو باش نكملوا ديك القضيه وهذه وهذه، تقول له ايوا اش غنقول لك كنشوفوا في حقيقه مازال كنفكر، مازال ما عرفتش واش نيت غادي نكمل في هذه الغولاسيون ولا لا. وفي حقيقه راه والديا راه قالوا لي راه كاين واحد السيد زعما راه زعما وفلان، عرفتي فلان مسكين شحال بكى عليا وشحال دار عليا. هاد الامور هذه كلها كتضر في الخاطر. الواحد الا عنده كلمه زوينه في الخطوبه يقولها، الا ما عندوش يسد فمو يكون حسن ليه. هذه من الراي ديالي انايا. والله يرحم لكم الوالدين باش ما تطيحوش في هاد المواقف اللي شفنا واللي كتبكي. ناس داروا النيه وغادي مكملين بالمعقول تتفاجئوا بشي حوايج، وكذلك العكس الرجال حتى هما داروا النيه وداروا الصدق، زعما بغاو نيت واحد العلاقه رسميه، وفي الاخر الانسان ما يطولش العلاقات. راه كتبسال، واخا ما يطولش العلاقات. البنات راه كتبسال والدريات، علاش كنهضر مع البنات بعدا. ولا عامين ديال التصاحبه و3 سنين و4 سنين تاع الخطوبه يمشي يعاود لشي حد اخر، يمشي بحالو، يهز عليا درابلو يزيد بحالو. ما تطولوش بزاف، راه العمر ديالكم تيدوز كيدوز كيدوز كيدوز. خلي بعدا كاين بعدا فين باش حتى الشمته تجيك قليله ما تجيكش كثيره. بزاف ديال الفيديوهات سمعتو 4 سنين 5 سنين ديال الخطبه ديال التصاحبه، 4 سنين 5 سنين ديال الخطبه، وعام ديال الزواج وتبعوا الطلاق. صافي سالينا، استهلكنا كامل داكشي اللي عندنا. الكلام الزوين قلناه، الكلام الخايب قلناه، المعيار قلناه، المضاربه راه ضاربناها، اش بقى ما نديرو؟ صافي سالينا الحمد لله. راه 10 سنين هذيك دوزنا مع بعضياتنا ومفتخرين الحمد لله رب العالمين. شوفوا صدق لينا شي انسان مرحبا، ما صدق لينا يبقى بخير وعلى خير. حنا ما غاديش نخسروا مع الناس، ولكن يبقاو بيننا وبينهم الخير والاحسان. عرفتوا علاش كنقول لكم هذا الشيء وبحرقه؟ لانني الصراحه شفت شي مواقف من شي بنات كاينه اللي تخطبات وبقات جالسه في دارهم تتسنى الفرج امتى يجيها، امتى يتكرموا ويتعطفوا مالنا ياك لاباس اش غادي يعطيونا بالسلامه؟ امير المؤمنين غادي يجيبوه لنا؟ الله يهديكم البنات، عافاكم البنات، راه العمر ديالكم تيدوز وفي الاخر غادي تبداو تبكيو عليه غير نتوما. حتى نتوما الدراري الا كان شي جديه هي هذيك، ما كانش ديك البساله وداك طلع هبط ما كاينلاش. داكشي راه ما كيوصل حتى شي حاجه، وداكشي اللي كديروا في البنات راه غيديروه الله فيكم وفي خواتاتكم وفي بناتكم ان شاء الله. هذا هو اللي بغيت نقول لكم. مشيو بالنيه سواء كنتو ولاد ولا كنتو بنات. وكنتمنى هذا الفيديو ديالي هذه يوصل اكبر عدد ديال الدريات اللي ماشيين غالطين في هذه الحاجه هذه، لاني كنهضر معكم بحرقه. علاش؟ لانني بزاف ديال الحوايج كنشوفهم في المجتمع ديالنا خايبين، خصوصا المجتمع تيدخل وتيزير شي تزيار ماشي هو هذا. كتولي السيده باغا غير تفك، باغا تزوج باش من مكان، وهذا راه خطا كبير. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ديالي يعجبكم ويدخل قلوبكم. وإلا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين باش يوصلكم جميع المواضيع ان شاء الله اللي غادي نهضروا عليهم. وشكرا لكم وشكرا على التفاعل ديالكم، ونتلاقاو في وقت اخر ان شاء الله.